شوف هذاك المضرب شحال شباب. عندي واحد les souvenirs هنا مني بابا نسيت. معليش احمد، ربي يسلك وحنا ان شاء الله. ان شاء الله. تقلقش روحك احمد، كل شيء يتحل. نزربوا على بالك الوقت. تفضل سي حسين. عيانة، تفضل. عيانك معنا. الله غالب، واش راح يدير بنادم. أنا عرفنا باللي راك بريء. مالا يا حضرات، علاش بيتوني ليلة كاملة في ال cellule هادي؟ اليوم صباح كمنا صاحب الشركة واستعرف باللي انت خاطيك. الحمد لله. الحمد لله. والحاجة الثانية انت بلغت من قبل. صح. ليه لازم يبات هنايا هو وليدك نادر؟ مضاع العقد ودا 50 مليون. 50 مليون؟ 50 مليون. نستاهل أكثر، نستاهل أكثر، ماشي غير نبات هنا في الحبس. هذه التربية ديالي. غدوة ولا غير غدوة أنا نتصلوا بك ونغلقوا الملف. إن شاء الله. راني هنا، راني تحت الأمر تاعكم. اسمح لنا برك. سما درك كيفاش نقدر نروح للدار؟ على بركة الله. تفضل. على خير. السلام. مع السلامة. Ça va بابا؟ Ça va. C'est bon خلاص، نروحو. نروحو. الحمد لله على سلامتك حسين. باين عليك تعبان. هيا روحوا للدار تريح شوية. هيا. ايه نروح. شوية بابا. صار. الحمد لله على سلامتك حسين، رانا فرحانين كي راك مروح معنا للدار. واش نقول لك، هكذا ولا اكثر. على سلامتي. عدو مخدامنا ديال وليدك. لا لا. معليش. ربي خير. صارت غلطة، إن شاء الله ما يشي يعاودها بابا، سامحوا. عسلامتك سيدي، مرحبا بك. على سلامتك بنتي سامي، على سلامتك. بركينا من الزعريت هذا، مانيش جاي لك. يا سيدي طيبت واحد الرشته سهلة غير انت. يعطيك الصحة، كثر خيرك. صح، من بعد ان شاء الله، ياك. ان شاء الله سيدي، مرحبا بك سيدي. الله يسلمك، الله يسلمك. بسلامتك. على سلامتي. هذه هي الخدمة اللي تخدمها؟ تحشمش. ما كنتش تقابل به. صح تشكيت بيا، تزيد تضربني. صح فهمني حاجة برك، يا اخي انا اللي درت كلش، علاش انت اللي دخلت الحبس؟ مازال ما فهمتش؟ ما خدمتش مخك شوية؟ خدم مخك شوية، ولا تعرف تخدم مخك غير في الصوالح اللي ما لازمش. أنا دخلت الحبس باش انت ما تدخلوش. خلاص فهمت؟ واش خير ان شاء الله؟ كاش ما خصك؟ يعني كان لازم تضربوه. نضربوه خاطش هذاك ضرب، هذيك الكف السما راني حنيت عليه. شوفي انا دوكا راح نرقد، وماذا بك ما تنوضينيش حتى نوض وحدي. ونزيد لك وصية واحدة اخرى، الا مت في نعاسي ماذا بك ما تخليهش يحضر في جنازتي. بيت شر عليك يا راجل، تاهي الخير. الخير اللي عنده ولد كيما هذاك باش ما يجي خير. معليش بعد شر عليك، انا خايفة على صحتك. صحتي انا الله لا يردني، نسهل. نعم. ما شفتيش نذير؟ هذا وين خرج، كان مقلق داير حاله، حتى قريب قال طوموبيلته قدام باب. لا حول ولا قوة الا بالله. صح صافي، على جالك يضربني بابا. دوك نشوف واحد الحيوان. صح. وراح تليفونك نعيط له، وراح. هاولك ردي من جيبي. شوفي غير الطفل هذا اللي يقتلني بقلبي. صح بالعقل عليك، انت تاني راكي مقلقة بزاف، هكذا ما تحلو حتى مشكلة. والو زاد قفلوا خلاص الموبيل تاعو. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا لا ما تزيديش تقلقي روحك اكثر من هكذا يا اخي. تعرفيه نادر يدير دور على طول يتنحى هذاك الزحف يعاود يولي. يا بنتي ما لقيت وين ندور راسي، ما فريناها مع عمك حسين، هاو زاد خرج لي نادر درك. عين وصارت الدار هذه يا لطيف، لا حول ولا قوة الا بالله. معليش ما ضاقت غير تفرج. ان شاء الله بنتي، ان شاء الله فمك ربي. ان شاء الله يا ربي. نعم يا الحسين. شكون نتوما؟ كيفاش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ما جابلكمش واحد سموك نادر؟ اه le patient جابوه لنا دوكا، راهو داخل في la chambre. و ça va مليح؟ Non ça va، لاباس، ما به والو، عنده غير رجوع خفيف، هذا ما كان، ما تقلقوش. نقدر نشوفوه؟ Bien sûr madame، جوزو شوفوه، même اذا حبيتو سدوه معاكم. تعيشي تعيشي، ما تجيش تشوف ولدك. او لاباس عليه، ما به والو. هيا هيا. خيك لاباس شوية؟ واش تحس في روحك؟ بابا ما جاش معاكم. باباك خليته مع الطبيبة سقسيتها على حالتك. هاك لاباس شوية سي نادر؟ Ça va؟ نعاود نولي معاكم. لا قبل عقل سي نادر، ريح ومازال الحال دوك نروح. ريحي لالا. حسين انا ما هضرتش مع وليدك، غدا نخرج من السبيطار. تخافي معاه فوق اللازم. والله راني قاسي معاه فوق اللازم. جاب يا ربي وقيلا هادي الغلطة ديالي. كان جيت قاسي معاه كان خرج لي راجل ماهوش يدير هاد الزبايل هادو. بحال غالب هو بيخدم وحب يرضيك، الشي اللي صرا لا غالب. لا غالب يرديني هكذا، يرديني ها، يدخل الحليب، يقتل الناس، يقتل الدراري صغار، يرديني هكذا. بصح ماشي هو. ماشي هو، ما هو معاهم برك، هذا ما كان. يا لطيف يا ربي، اللهم قنا شر هذا اليوم. بيت تبان c'est pas ça. والله ما على بالي، مانيش مليح. بابا راهو الحليب ثقيل و قريب شهر ما هضرش معايا كاع، خزرة ماشي خسرها فيا. ثاني نغدها. راح لي يطلب السماح. طلب منه السماح، سماح يقبل. انت ما خاسر والو. جلالي. نعم. يا اخي هضرت لك البارح على la commande تاع الزجر اللي جابوها لي. هضرت لي. ايوا شوف لي السيدة مزروب بهم شوية. ها كاش ما راك شايف لي منهم شوية؟ راني موجد. ورا كاين واحد 3 ولا 4 اللي راني مميزهم. ورا هذه واللي من على اللي منا وعلى وهذيك الاخرى كامل. ايوا. يعطيك الصحة. وشوف خيرهم لي كامل يكونوا الطول تاعهم كاع كيف كيف. علاه؟ لاخاطر السيد راح يديرهم في الدخلة نتاعو تاع الدار. نعم. واني شفت واحدة انا ثاني، تشوف هذيك اللي راهي لهيه. راك تشوف فيها هذيك؟ انا شفتها. هذيك بدا بها. هيا الدار. هيا ربي يعاونكم. حماد هيا نروح نجيب التوت. واش بك؟ حالتك ما تعجبش. واش كاين؟ جيت نطلب منك السماح، ما كاينش اللي ما يغلطش. انا غلطت و قلت لك اسمح لي. طلب مني السماح. راك مدهشني على بالك، مدهشني ومفرحني. فرحتني يسمى راك مستعرف بالغلطة تاعك، وراك مدهشني خاطر ما راكش موالف تستعرف بالغلطات ديالك. وهذيك المصيبة اللي درتها. خلاص دوكا انا جيت طلبت منك سماح، مدهشني ولا مدهشنيش. بصح حبيت نقول لك حاجة برك. كان حمد اللي غلط، تقعد هكذا ما تهضرش معاه شهر وتخليه في ثقيل. سما دوك انت دابك وداب حمد ياك. استغفر الله. يجيك من هاد الفلفل اليوم عينيا يتحرقوا كاع. ماشي وقته كاع. الو. نعم. وش راكي ساره؟ لاباس؟ الحمد لله الحمد لله، يسقسي عليك الخير. حمد؟ لا لا راهو مليح. والله ما على بالي. خلاص ما عادش دوك نقول له. خلاص ما تقلقيش انا نقول له. انت راكي مليحة؟ صح اختي صح، الله يسلمك تعيش. دوك نروح نشوفو. صح. كنا شوية من الفلفل هذا يا درك. احمد وين راه؟ Oui. وين راك؟ مانيش نشوف فيك. راني هنا. دي لقيتك من قبل وانا نحوس عليك. الله يعاونك. ماما مين وشنو؟ زقات لي ساره دوك في التليفون ديالي وتقول بلي راهي تعيط لك ماهيش تشدك ولا تليفونك طافي، والله ما على بالي. وش بيها هادي؟ اي مريضه. وهي تقول بلي تحتاجك urgent. OK، صح. هاي في الدار، بلا تعيط لها، تجيب لي ربي مقلقة شويه. ايه خلاص، صح. صح. سمية. نعم. الدجاج هذا دوك نبعثوك مع الخدام. ايه صح، الله يعاونك. Bon، ça va شويه؟ Ça va، الحمد لله. هاتي سميه، ماكيش مليحه. اه، ما كان والو، دوك في الطريق نحكي لك. OK، sûr؟ اه. هاي. صح، خوتي لنا كاع ضرب les appels تاعك، خلعتيهم، واش كاين؟ شفتك ما عيط لي، ما حوس عليا، ما سبيت، قلت نعيط نحوس عليك. شوية مشاكل برك. واش صرات انا؟ هادي خلوطه كاع، حنا نجيبو بابا من السيلون، عيطولنا قالوا لنا نديرو في السبيطار، تخلطت كاع الحكاية. انا ما عيطتليش، علاش ما قلتليش؟ واش دير؟ واش راح ندير؟ Au moins نكون واقفة معاك. توقفي ولا ما توقفيش، حاجة ما تبدل. لا لا، تتبدل، كي نعود واقفة معاك تتبدل. يعطيك الصحه. ربي يفك لك الحوال ان شاء الله. ان شاء الله. احمد. وشنو؟ غمض عينيك. غمض عيني؟ وهالهش؟ غمض عينيك، هيا غمض. غمض هكا؟ بين زوج. ايوا صح. C'est bon. هيا افتح، يفتح. شنو هذا؟ هذا باه وين تروح نلقاك. بزاف عليك، وش مناسبة؟ عيد ميلادك. لا، انا نسيت، نسيت ال code داير la date d'anniversaire تاعي ولا صح؟ يعطيك الصحة. سلمك. واش درنا دوكا؟ نروحو نقعدو؟ وقيلا نروحو. إيه. حلات لي، انا قلت نزيدو شوية، كنتسمى شوية طلع ال moral ومن بعد. الهواء. يعطيك الصحة. هيا نروح. واش اختي؟ Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Ahmed, joyeux anniversaire. هي صح، يعطيكم الصحة، هذه surprise ما كاع. بصح يما، طعام anniversaire تاعي ولا تاع بابا؟ شفت فقولك. ما عندك سي احمد، سيدي هو اللي دبر علينا باش نطيبوا لك العشاء. صح يا عم بابا، قول لك كاش حاجة خير من الطعام؟ يخلص فيها طعام معليش، بصح المفيد les cadeaux ما كاش. les cadeaux؟ ما تخليتو كاش cadeau؟ ما كان والو. cadeau سي، جبت انا زوج دجاجات درنا بهم العشاء. حسين، تكذب عليه. زوج دجاجات؟ اخي طيبنا العشاء باللحم. باللحم ودائما الدجاج لحم. سي احمد، كل عام وانت بخير. يعطيك الصحة سميرة، انا في les anniversaires تاعكم toujours نجيب لكم cadeau، بصح دوك انا وليت ما نبانش، معليش. ها oui، les cadeaux، طوموبيل ماشي cadeau، العود ماشي cadeau، العجل ها. ام الناس امي، انا ما بديكم cadeau. قال جاي كريتي نقعد انا. الضحك وزهو، عندكم الحق. واحد فيهم ما حوس على نادر ولا قام نروح نشوفوا الكلب تاع نادر راه وحده ولا ما. انا ما نتسماش كاع من العائلة والو، ما تحسبش. بابا، خلينا ناكل شوية طعام معايا. سير بينا. هاي باي راني. لا غالب، نبدا بسيدي انا. ماشي الله غالب، normal، ماشي الله غالب هذا. هو اللي طلب الطعام. صح، ميرسي، صحيتي. هذه شغل la tarte هذه. ها la tarte هذه la tarte. هذا باقي la tarte. هيا سامي، خفي شويه. الخدامات ولاو يضحكوا معاهم، يلعبوا معاهم، صح. نادر ما تشوف. تعيشي. هاي ما نادر. مازال ما جاش. مازال هو تعرف نادر. هيا سامي، خفي شويه، فين كنا وليدي اللقاء؟ هاتي من. صح، اختي. ما ديريليش بزاف البصل، ديري لي الشوربه. صح، ندير لك الخضره. سبحان الله، الطعام بلا خضره؟ ديري واش نلقى. زيدي شويه، ما تخافيش منها، غير زيدي شويه، voilà. cadeau هذا شوفوا دوكا ولا من بعد؟ كل كل بعد البصل كل، حط ال cadeau كل. الماكلة دركا ماشي وقت ال cadeau. يعطيكم الصحه، عام وعليه السلام. بنين. اه oui، واش ندير يا ربي؟ مالح شويه. لا لا. كيف الملح في الطعام، ملح في تبقى لا لا، ما كاش. صح، يجوز يجوز. شوية شويه. معليش معليش، واش سيدي، على بالك انا ما نحبش المالح بزاف. واش بك؟ راح لك الميزان ولا كيفاش؟ كنت متشهد تاع الصح. صحتك، نزيدو. راح. ايوا، هاوليك ال cadeau تاعك، شفتوه كيفاه؟ بصح على راح الضو، ما كان لا ريح لا شتا لا والو أو. سبحان الله العلي العظيم. واقيلا انقطع في الحومه كامل، لا لا. ماشي. لا لا، غادي نشوف في الدار ليك عندهم الضوء. ايوا، هادو ما يكونوا غير خدامين. نادر، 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 شعل الضوء. واش قلت لكم؟ ها؟ واش هذا الهم هذا؟ normal بابا. سيدي، باقي l'électricité رحت وعدت ولا تبارك، هذا ما كان. ها oui، ما علاش كي قلت له نادر شعل الضوء شعل الضوء؟ استغفر الله. حشيده. انا نروح نفتح. هاري هاري، البنات تحت. واش؟ شوف الباب وجهك. ما نعرف. واش جيتي؟ ما قدرتش نفوت occasion كيما هادي. سما كي خدمتها معاهم نشوف انا. السلام عليكم. سلام صحاكم. هدي ما تدخلش خو، نستناو فيه. هلا، واش كاين؟ anniversaire. تعمل. اه. بنتي واش راكي؟ بخير. راكي هنا؟ Ça va؟ لا لاباس الحمد لله. جوزي سارة، جوزي عمي سينا. جوزي جوزي جوزي. صح. هبلني الولد هذا. مالي صاري. روح روح مع الطفلة روح. انت وين تروح؟ نطلع نريح. عييت. هاي من بعد.